بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد بل أجيب أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وإنا لنا كتاب حفيظ بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بيننا وزيناها وما لها من فروج والأرض مردناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج تبصرة وذكر لكل عبد منيب ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا لعبادي وأوحينا به بلدات ميتة كذلك الخروج كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع كل كذب الرسول فحق وعيد أفإيانا بالخلق الأول بل هم في لبس من الخلق جديد اللهم يا غفور يا كريم اغفر لي ولوالدي وأهل بيتي ولإخواني في الدين وللمؤمنين والمؤمنات جميعا أرحمنا برحمتك الواسعة وتب علينا وأجعلنا من عبادك الصالحين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا الله يا سميع يا عليم يا سريع الحساب يا واسع يا عدل يا علي يا عظيم يا متعال يا عزيز يا غفور يا باعث يا فعال لما يريد يا رافع يا مهيد يا مانع يا نافع يا جامع يا بديع ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عزيزا حكيما لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين وإلهكم إله واحد لا إله إلا الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم
اللهم اغفر لي وارحمني سبحان الغني العظيم.